تخاف من المغرب؟ واش نخاف؟ انا في حرب، انا في حرب ولا وشنو؟ عندي صحابي يا جدك، عندي صحابي، وش لازم نترابح معاهم بالعيب؟ شبيك انت؟ عندي بنات وولاد نعرفهم. انت وشك تخلط انت؟ وشك تخرج من فمك؟ انا في حرب، نخاف من اختك، شت اختك نخافها. زكاي قاعد في les commentaires ويوري لي انا واش ندير واش ما نديرش. ايه تخاف، خواف خواف واقول هاك خواف واقول. يا اخي خراقس يا اخي، جايني حبني انا ندير العيب على جالو هو. كي نحب ندير العيب ندير العيب بهذا ب la tête، كي نحب نهضر نهضر ب la tête، كي نحب نحط اغنية نحطها ب la tête. عندي la tête تاعي شكام، اكتب شكام خواف، اكتب واش حبيت. ها شفت بلي انا ب la tête تاعي قلبهولي نطيح لك لي، قلت لي طيحها له ماني نطيح لك لي. اكتب يعني رمى هاي قلبتوني ليه. سلام عليكم. سلامة. إيه، لامار صح عيدك لامار. بسيطة، صح عيدك خويا، كل عام وانت مبارك، تعيدوا وتزيدوا سنين دايمه وربي يغفر للجميع. كيفاش لامار؟ الله ça va ماس لاماس. واش كسيسكو اسحاق خويا لاباس؟ لاماس والله غير bien، وانت العزيز؟ والله في نعمه الحمد لله. ايش اغنية تاعك لامار؟ ولا اغنية؟ clash ولا فايز؟ كاش ما خلي انا لاماس لازم واحد يقول اسمي على الاقل. انا قالوا اسمي خالتي، قالوا اسمي. قالوا اسمك انت، لازم غير ازرب برك، انت retard déjà. جبتوني خالتي، يلا انا فاهم يا صاحبي. ما فيها. شكون اللي قال اسمي؟ شكون اللي قال اسمي؟ حق ياسر قالوا اسمك. قول اقسم بالله. حق ربي هكا غير ازرب دركا، الو استوديو راني جاي. والله ازرب retard. يا احمد جياح، شكون قال اسمي؟ والله ياسر قالوا اسمك. MBC 5، شكون هذا MBC 5؟ يلا عم بالك انا كون قالوا اسمي يعني في مغنيه درك. غير وجد واحد خويا، غير وجد واحد ايمن، الا جبد الاسم غير وجد. ما اسمع Trap King يوبي c'est bon، مازال ما répond حتى واحد من عندهم خويا، نجيو بلا عرضه. بيسكو يا بيسكو شاب. سمعت بيسكو البارح ملاح، لا بيسكو مليح، بيسكو مليح فهمتي. دركا لازم يبان راس باه تضربو frère، ما بان حتى راس ما سمح. انا لاماس كاش حرارة عندكم؟ ابصارو وجد لي راهي بيوت منطقة. عندي شحال جبدني من واحد؟ وجد لي كاش ربعة. بيت الشابة تكون واسعة، الله يسترك ابصارو صحي. السنة راهي خليها تشعل الماما، خليها تشعل، توحشناها تشعل، خليها تشعل. سخانه سخانه درك لازم تبرد الدنيا شوي، توحشنا الفتنة. قالوا لي جبدوا لاماس. مهم. ما كانش. بالك كانوا على تريسيتي مشاري. بالك يحكيو على تريسيتي. دركا سامحني، دركا باه تجبدني مثلا، جبدتيني انا في clash تقول لي مثلا نحكمك وندير لك، ما عندكش وين تحكمني باه دير لي اصلا، فهمتي؟ فهمتي كيف ما دركا ارواح نحكيو راب، قال لك شغل ما فهمتش انا. لاماس بصح يرحم بابك، ها. يرحم بابك، اذا دخلت في ال beef هذا، اذا دخلت في ال beef هذا دير refrain الله يسترك، ولا شفتها تستاهل كليب دير لها كليب، وثانيت les punchlines ما تقسعش حتى نولي ما نفهم. ياسين ماني نشوف. خلينا نتفاهموا شوية. d'accord اخويا، d'accord اخويا c'est bon. ما تكاتيغوريش les paroles تاعك، ما تبعتهمش لاماس شوية. C'est bon c'est bon، ما انا تطيح frère، ما نطيحش انا ني خوك ما نطيحش. لا بالي، لا بالي، نهضروا rap rap، انا نهضر rap. rap rap de côté rap لازم يكون في واحد ال niveau اللي يسمعوا الناس كل، لغة بيضاء كيما نقولوا. والاغنية الاخرى تاعي عجباتك ولا والو؟ سمعتها النهار الاول اللي خرجت، مليح، لا مليح. اسمع، شوف، كاين ناس اسحاق، واش قلت لهم انا كي حطيت الغنايه بعد سمعتها؟ قلت لهم كاين ناس c'est bon، ما عادوش تقولوا واش رايك، ملاحة ولا مش ملاحه، فهمتي؟ كاين واحد ال level فاتوه الناس تاع ملاحة ولا مش ملاحه. قول لي واش من partie عجبتك في الغنايه هاك. واش من partie عجباتك يا غمر؟ كاين ناس ما يليقش كي شغل تقول عليهم الغنية ملاحة ولا مش ملاحه، لازم تقول عجبتني ال partie الفلانية اكثر من الفلانية برك، فهمتي؟ Parce que في قضية مليحه، parce que اي صح، شوف، قضية مليحة يا خو ما راحش نطيح. اسحاق، ما نقدر، شوف، قول لي la vérité، تقدر انت تحط غنايه ماهيش عجباتك؟ مستحيل. وانت في الذوق العام تاعك عندك واحد المستوى il faut pas تهبط عليه. صحيت، c'est-à-dire انا الذوق تاعي في الموسيقى خاوتي، من داك نسمع غناء في ال live، نسمع غناء في ال live، تقولوا لي واسمها الغنيه، tellement تعجبكم كيما عجبتني. Voilà، هذه. انا في استوديو كي كون نسمع في روحي l'autoroute، هذه ال partie هذه، واش هذه منا، مانيش نقول له عليه باللي هو OK ولا لا لا، راني نشوف ال réaction تاعو، فاهم؟ شغل الا قاسني وراني حاب نروح ولا لا لا، هذا ما كان. كيما ما في نديرو في ستوديو عندي بيبي فوق. صحيح. الموج، صح، كيما قال لك لاماس يا خو، دوكا لحقتو ل certains les rappeurs تاعنا ما تقدرش تقولوا الا مليحة ولا عيانه، صح. واحد قال لي قرام، لشكون نقرم؟ انا خشين frère، ما قرمش انا. Voilà. واش ولا لاماس ولا لا لا، الا من لاماس تقولوا له قرم، خلاص كارثه. حسرة، نموسوس اكثر من الكره الارضيه، تقول لي قرام، مهبول انت. لا لا. يخشين frère انا. Track يهبط انسان track. كي راهو live طلعوا خاوتي، بصح ماهوش وحده، ماهوش وحده، ماهوش وحده. انا ال clash الجديد فيه غيث الموريتاني، فيه غيت من الزيت. تعرفوا؟ راه. طلعنا مع بعضنا مره، درت له mute ودار لي mute برك. علاش لاباس؟ إيه، هو يحب يلعب وانا ما نحبش نلعب، فهمتي؟ انا il faut تكون كاينه بيناتنا داخلية متينة جدا باه نقدر نضحك نقصر معاك. ما وحده خاوتي. توسويس يجي ومن بعد نجي انا. موديزاد خاوتي، موديزاد ما ولاش يدير rap algérien خاوتي، موديزاد ولا يدير rap français، ومن بعد كي راح تصرا هادي عاود يولي rap algérien خاوتي. موديزاد وعبدو، عبدو عجبني يا عبدو تاع مارسيل، عبدو خاوتي المصغر هادو، قول له كي تحب les réactions، قول له كي تحب دير réaction، قول له من الاحسن انه هو مداصر شوية les rappeurs، زعما قال طلق غنية لاماس، يروح يقول له لاماس واش معنيت هنا، معنيت هنا، من بعد يروح يدير لها réaction باش يديرها صحيحه، يديها من عند ال rappeur ديرها من الاخر. صحيح، normal، عادي frère، كاين الناس ياسر ومعروفين نديروا les réactions، les chaînes تاعهم كبار، يعيطوا يسقسيو واش تقصد بها. يسقسيو كاع يسقسيو les professionnels كاع يسقسيو. Réaction صحيحه. باش يولي هو على بالو بلي هذوك قالوها له les rappeurs، زعما قالوا له بلي هذه معنيت كذا ومعنيت كذا. Prof rap مليح، prof، انا نقول لكم يسقسي عادي، نجاوبوا عادي خاوتي، اي واحد يجاوبوا. قال خويا الله ما صاني ندير réaction كذا، راني خايف نغلط، قول لي هنا واش قلت، هنا واش قصدت. Voilà، باش يفهم معناها، باش يوصلها للناس سوا سوا. ايوا، هذه هي. ال moustaches تاعي كبروا وما حبوش يدوروا هك، سبحان الله، حاجة فيا من الدور. وشنو لا، راني حاسك راك تشر وما باليش على. انا شكون نشر عليك انت؟ انت ما كل حاجه punchline اللي ما يوصلش. كي ال moustaches تاعي كبروا ما حبوش يدوروا، ما فيها حتى حاجة تدور، ما حبش يدور، ما حبش. Normal، عندي جدي les moustaches تاعو هك. فهمت انت سيسكو هذه الشرة ما فهمتهاش انا. والله ما فهمت والله. يا حسرة. شر عليك واقي سيسكو. لا، مش عليا. قال لك ما حبيتش تدور، راك مكسر هذه مقودة سيسكو. كسرنا خضرا خرجت فينا لاباس، jamais درت live هكا مكسل يا اخو، la première fois على اللوط كاع. لا لا، اسمع، انا نشوف نعود ماشي، شو درك وين نحل live، نعود ماشي وين تبان لي نقاري ونحل live. شوية خاوتي نطلع طفله غير قولوا لي كمل. وين راك لاماس؟ وين هادي؟ في عنابه. سيدي سالم مرمر فوبيا. ماشي سيدي سالم، هذه كاروبي، les caroubiers هذوما. يعني بعد l'hôpital Caroubier جيت لقيت بلاصة calme، دخلت ال parking حبيت live. مرمر هادي، مرمر هادي، نظن هذا حساب يقرعجوا بها. اسمع، ما كان لها تجيب مرة. انا كان حابني نروح قول لي روح، ما طلعش. لا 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 لا، مريض انت، مريض انت. اه، الشيخ هو يعيط. الو، واه، الو، هاي التليفون وحده، اصبر نشوف مع من هو. الو. لاباس. داري تصرى. ميجو. داري تصرى له تليفون يعيط وحده داري. الو، واش با سمعت لي غلط تليفون. وانا قستو، واش شميتها بلي قستو. واش راك دير؟ راك طالع للدار؟ بنينا القهوه. هاي بلا راك سلامة، bye bye. صح صح. لا، شميتها بلي قاسم ما قرعتش يزيقيني كدا. حكموا الفار. ايه، بعد نقول له وقال لي اللي كان معاه، قال لي ندير له الفتنة مع عمي ولا كذا، فاهم؟ يقول له كيفاش تروح تحكم الطفل انت تقول له. تغني لي ما نغني لك. غدوه باه نروح، ما نروحش العراب صباح غدوه. غدوه باه نروح، غدوه نخرج الصباح 5 الصباح، ل 12 نكون في Alger. اما نروح اليوم ونبات وواحد. اسحاق. وش كاين في Alger؟ اه سيسكو. شتو ذاك الحانوت كاين اللي تحت finale تاع ال tournoi تاع سكاي توك هذيك في التيك توك. شتو؟ اه. او غريب بعث لي يا اخويا باش حاب يطلع، والله شفت نسقسيك يا اخويا. خلاص، قلت لي قدام الناس طلعوا يا اخو شغل. لا لا، ما باليش دوك هذيك يا اخو ما تعرفوا واش ولا ما. جا خطر عندنا، جات خطرات هنا عندنا القبة تصور معي، جا trois fois، شفيت عليه. شفيت عليه سيسكو. غير ما كان طلعوا بخصني به السيد c'est bon. ما فهمت انا سيسكو هذا واحد. واش راح نقول له؟ واش راح نقول له سيسكو؟ ما طلع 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 سيسكو طلع. هذا خطا مديرها في بالي هاد العبسه، انا شميتها باللي مازال يا كارثه. في بالي نغلقوا كاع التليفون، ما نفتحش كاع بيه التليفون، في بالي مازال نفتح مع لا، انا درتها باش لا لا والله لا. شوفوا. يفهم لي يا اخو، عاود بعث لي يا اخو، هاولي ها ها هاولي. عزيز، السلام عليكم. الله يسعدك، الله بخير، والله الحمد لله. كيفاش خويا؟ ماشي الحالة في حانوتي ولا؟ Ça va، ça va، كاين كاين. نقول وينك فاتح؟ وين؟ ايش من الجهة؟ في تيارت، في تيارت، في لافي. يا خويا ما شاء الله، ناس تيارت شريوا عليه، شريوا عليا، شريوا عليا، شريوا عليا يعني. قلت لهم بالحق، قال لي جي عندي، يقول لي نبغي اسحاق، قال لي جي. ربي يعاونك خويا، ربي يعاونك. هذاك من مكة. ورينا شو السلعه، ورينا انا شو نبغوك. Présenter لنا السلعه. انا présenter صافي السلام. روح. Bon، ها فوبيا direct. فوبيا direct، هاو عند خالد روح. صعيب. Bon، كيما غدوه ان شاء الله راني جاي للجزائر نتسوق غدوه. وين؟ في السانتيبي؟ في السانتيبي، إيه. وين نشوفوا؟ دني دني نشوفوا تريكوات سيسكو، سلعه شابة. كاين. عجباتك سيسكو؟ باينة عفسه تجي فيها فوبيا تعجب، ما تعجبش تولي تعجب الحال. أوه، يا اسحاق. اه. راك تالي تريكو هذا، كي تجي للجزائر نجيبها لك. Les hommes. اقسم بالله كي وندير لك فيه السبعة وايزاك. لا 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 لا، خليه simple، خليه simple. شكون جاي la taille، جاي la taille. شكون ال joueur اللي تاع تيارت اللي يلعب في l'équipe nationale ولا يلعب première division؟ ما كاش. ما كاش. كانوا بكري يا مايدي، كانوا تاتيا. ايه بكري، لا ذوك ما كاش، ما كاش. معليش معليش. كي تجي شي la taille، شي la taille. La taille L، L. لا هي عليا، واحد ليك، واحد سيسكو، واحد لامار باش ما يزال لامار. ما نزلت، ما نزلت. ما نزعفش، ما نزعفش. والله الا جبت لخويا تريكو لاماس. ما والله. نزعفش. والله. حق ربي عندي تريكو، عندي les t-shirts تاع البالون اكثر من اللي عندك في الحانوت. قادر تجي تسلع من عندي في بلاصة. والله انا نسمعك لاماس، نسمعك. والله غير لو كان زيد تفتح حانوت تسميه لاماس. يا ودي والله. شوفني شوفني شوفني. باش ما يزعفش، زيد تفتح حانوت تسميه لاماس. لا ما لا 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 اسحاق. نسمعك. آه، خويا. ما نزعفش، ما نزعفش، ما تخافش. والله انت لاماس، اقسم بالله غير انت اخوي. يسلم لي. والله لا. نبغيك. لا لا لا، لاماس انت، لاماس انت وحدك، والله انت وحدك، في ناس وحدك. تقول ما ازعاج، روح ما ازعاج. يا نجيب لك تريكو. عاد. بس انا اللي حيرتني مش على التيشيرت، انت تلبس L انت. انا البس L. انا نلبس M، كيف انت تلبس L؟ نلبس L لاماس، انا عريت عليك يا اخو عندك. فارض عليا. L لاماس، انا نحب تريكو مرخوف عليا، ما نحبش تريكو يجيني الله يحفظك. يجيني مزيان. انا من هنا لهنا autoroute. ما تلبش L. من autoroute يليق لك قضية باش توصل من تكذب انت، ما تلبش L X. نلبس L. M انا. وش تلبس؟ حق ربي نلبس M، والله نلبس M M. على مصلح ما تكذب، قالوا نلبس M. والله ربي نلبس M. مالك مشيان. حق ربي نلبس M، والله M. إيه، ما لا راهو او نشف، راك ناشف، راك تنطريني لاماس. La veste هذه، la veste هذه S، والله S. ماشي تاعك هذه. والله S، يا حق ربي تاعي، والله تاعي. ها حادي تتقل والبس البس. لا لا لا، ماس S بعدها. والله تاعي، حق ربي تاعي، ها ها. بالك اللي طايح. S، والله S. سيمو العزيز. لا، هذا تاع وش اسمه، تاع ديغري في stock بسلعة الامريكان كشغل. ايه، تاع الامريكان. même هذا لاكوست. يجي ال S كبير. ايه، تلبس. إيه، même هذا لاكوست la taille تاعو M parce que ما كيما انا عندي واحد US. عندي واحد tricot Gucci، اقسم بالله XL، صح يجيني مزير normal. هي parce que italien. بصح فهمتي؟ كلشي parce que كيفاش، كل مرة كيفاش، كل مرة لا. كيفاش. لا، كي تكون حاجة حره ولا تلبس في ال S ولا ال M، ماشي كيما آه، ماشي قضية حره، les tailles على حسب شغل البلدان. هذه واش مكتوب فيها هنا في la griffe؟ مكتوب فيها Europe S، US USA S، مكسيكو 36، فهمتي؟ made in US. اسم كل بلاد و la taille تاعها واش تلبس. صحيح. إيه. حبيبي العزيز فوبيا. يا وائل، قسما بالله شوف اني ما نطيحش انا، بس نطيحك مرة. لا ما شكرا سيسكو، من بعدها نتلاقاو. ايه عليك كيف، صحيح، ربي يعاونك، صحة خالتي، صحة.